هذا لابوبو هذا. ايه لابوبو فلوسه الخايب الخايس على لابوبو، على السوالف المكسره لابوبو. خطيه خطيه ما يخالف. 24 ساعة لابوبو لابوبو، فلوسه على الخرقة وعلى المرقه. هسه ايش مشتري له هو لابوبو؟ الجهال كلها شايلته ومشتريته. هي ما عمت علينا غير هالسالفه، لازم الجهال ايش يشترون جهالنا يشترون، لازم شو يسوي العالم احنا نسوي مثلها، مو؟ يا معود بكل شيء حاط روحك ومدخل نفسك انت، ما عليك عيني ما عليك، هذا لابوبو هذا. والله طاح حظك وحظ حتى اللابوبو. طاح حظ عشرتك يا خايسة يا معفنه يا مريحه. دقيقة. الو. والله ماكو غيرك انت مريحه. هلا حبيبتي بنيتي، شلونك يا بعد قلبي؟ شو اخبارك يا روحي؟ وعلى مشتاقت لي، صار لك يومين ماكو. شلونك بنيتي حبيبتي؟ بنيتها حبيبتها انه بدقة الفقر، بنت الفقر الوسخة المحمضه بنتها. ضايجه؟ ليش ضايجه يا روحي؟ بيا ولا بيك الضوجه يا قلبي، ليش ضايجه؟ شكو شبيك؟ شو تريدين يا روحي؟ بجارتها شكو كاتلها رجلها يتعارك وياها باسطها طاردها بالشارع. ما طالعه؟ تعاي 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 تعالي البيت، تعالي البيت، معلش انا طلعت، تعاي امشي، انا طلعت. نروح نشوف المواكب، نروح نشوف الزوار، هسه الاجواء تخبل مال زيارة، نروح نقعد لنا بوكب ونباوع للزوار. زوار؟ اي والله انا هم ضايجه، هم اتكرهها روحي والله، بدي اطلع اشوف الزوار. يا بدي عوف رجلك، عوف تقولي رجلها وين هو مولي وين؟ عوفي خليه طالع، لا تقولي له ولا شيء، اذا حاجة عاد من تجيني هنا قولي له رحت البيت امي، يقدر يحكي وياك، خلي القندره بحلقة. تعاي تعاي عوفي، لا تقولي له ولا شيء، تعاي لبسي عباتك وتعاي يلا. هاي لو انا اطلع وبدون علم زوجي شو اسوي بيه؟ تفضحني فضيحة بالشارع، تفضحني هيك تهرجني هيجه بالشارع. زين تقول لبتها تعاي بدون عوف رجلك ما عليك برجلي، والله ما ادري ماكو ربط. تعاي تعاي عن على والدي، عن على والدي اذا حكى النعاله قطعه على راسه، يحكي شنو وياك؟ تعاي قولي له بيت امي، اذا حكى وياك عاد من ترجعين قولي له بيت امي ودي اشوفه شلون يحكي، يلا تعاي. اخر زمن الزلم تتحكم بنسوانها. صدق والله هيك تحكي. يلا ولد يلا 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 عوفي شايله هم من رجلها، يلا تعاي يلا يلا تدوين قلبك حبيبتي. عمه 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 قل لك حباب. عمل عماد. خليني اروح وياك اشوف الزوار، ضايج والله الرحمن اروح ترى الدنيا. شكلك عندي وياي حفلة، عندي عمه حباب. عندي حفلة ولا تروحين وياي؟ حباب عمه شوية ونرجع. بنت ضايجه قلت افررها يم المواكب والزوار واخليها. عمه انا قلت لك انا هم ضايج. لا ماكو ماكو، وخري وخري، جاي تسوي؟ وصلت. لا ما الله والدك، لا. حباب عمه. يعني حباب. ماكو طلعه. فدوى القلب. ماكو طلعه. والله انا مضايج ما اروح، يعني شلون نظل بالبيت مثل الكلب محبوسة؟ تروحين فدوى للكلب، ليش؟ ليش محبوسة؟ مو قبل 5 سنوات كنت ببيت اهلك؟ ليش محبوسة؟ عمه غير قبل 5 سنوات عمه هنا حباب عمه عمه حباب عمه حباب. ماكو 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 ماكو. ابو سوسك عمه. ماكو ماكو. والله ترى لك خدامه 5 سنوات 6 سنوات ماكو. بس طلعين الزوار، ضايجه ضايجه عمه ضايجه ضايجه عمه. الزوار شو يقولون علينا؟ شو يقولون عليه؟ يطلعون جاي نتونس احنا؟ لا ما انتم لا تطلعين انتم بنتك عمه. احنا خطيه ضايجه بنت. انا ما شارع ضايجه على ربعي وانا بالبيت اظل مربوطة مثل الكلب. قبل 5 سنوات مو رحت يم اهلك؟ هسه مرة واحدة. قبل 5 سنوات، قبل 5 سنوات. قبل سنتين مو رحت لبيت الزبالة وجيتي. عمي شنو؟ هاي مو طلعه، هاي همات مو طلعه، ما تحس بها طلعه. ما احس بها طلعه. تو راح على الزبالة قبل ما رايح. حباب عمه حباب عمه يلا ها. ها. يلا روحي. يلا. بدلوا تعال يلا. يلا راح ابدل. روحي بدلوا تعال. عمري يلا شو اسوي؟ عمو يقولون العمات مو ظالمات ولا شيء. هاي قدامكم راح تبدل وتجمد تطلعها وياي. ها عمه انا كملت تبديل، يلا مشينا نروح. ها شنو هاي؟ هاي ايش لابسه؟ ايش لابسه؟ ايش لابسه؟ تريدين تروحين للزوار لابسه هيجي؟ ما تستحين على نفسك؟ ما تخجلين؟ شنو هاي الملابس؟ ايش بيك عمه؟ شنو ايش لابسه؟ ترى حتى لابسه زوجين جواري، ايش بيك؟ شنو هاي الملابس الفاضحة بدون اخلاق؟ اخلاق سز علمناك هيجي تربيه اهلك. هاي ملابس اهلك، هاي تربيه اهلك الخايسين، علموك هيجي تطلعين المواكب. شنو هاي الملابس الفاضحة؟ ايش بيك عمه؟ راح تخبليني، ترى لابسه ملابس محتشمه، هاي عبالها لابسه وجه واحد 11، شو البس بعد؟ ما تقولي لي. مقتنعة بملابسك انت يعني؟ مقتنعة مقتنعة؟ هيك تطلعين العالم بالزوار؟ عمي ايش بيك؟ والله خليتني اشك بروحي، ايش لابسه الخيط الله شكو عمه احكي. زين هسه عوفنا من الملابس، تعال سوي شيش مكياج ليش؟ وين رايحة الحفلة؟ رايحة العريس؟ وين رايحة؟ تعال سوي شيش مكياج، شكو؟ وين المكياج عمه؟ ترى ماكو مكياج، ما بخلي مكياج. تعال سوي جهة مكياج تقول لي وين المكياج؟ عمي انا ما اشوف، عمي كبرت، عميت، وجهك كله مكياج، تروحين هيك للعالم؟ وش عمه ما بخلي مكياج، وش عمه والله ما بخلي مكياج، باعي والله ما بكل شيء ما بخلي الوجه والله. اي ابكي ابكي فقيرة. فقيرة حبابة، تعال سوي وجهها مكياج والكعده تعال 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 شوف مرتك، تعال تريد تطلع للعالم شو يقولون علينا؟ وتعمل فيك معودة، خبطتيني تردين وتعمل لابسه ملابس محتشمه وما مخلي مكياج، بعد شكو تعارضيني ليش فيك؟ اي صحيح علي دائما الحق، اللي يحكي الحق شيطان اخرس، اللي يحكي الحقيقة مكروه، اللي يحكي الحقيقة ما حد يريده، ما حد يريده. هسه من الطلع، تعال تعال، اذا طلعت هسه يقولون بنت من لو مرت من، ما يقولون بنت من، هاي مرت من. ابني يطلع خايس معفن اجرب عنده style، يعني تخيلي ابني عنده style. وش عمي شو مسوي؟ كافي معودة، فضحتني قدام المنطقة وقدام العالم. عمي شو مسوي؟ هاي لبس حلو، لبس محتشم، هاي الجواريب، بعد الجواريب. ايه تعال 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 لمرتك ولك، تعال تعال لمرتك ولك يا خايس، بس تطلع اكل ما تطلع تربيه، تطلع اكل ما تطلع. تعال تعال شوف مرتك، تعال شوف، تريد تفضحنا بالشارع يقولون مرت هذا زين. تعال شوف مرتك شلون تريد تطلع. عم ممروك عليك الله، عم بطلع. ها يما، شكو شكو شكو، ايش بيك يما؟ شوفها. شكو انت، ايش بيك، شو مسويه؟ حاجيها هي انا. يما شكو؟ ما تدري شكو، بسرعة الاقرب قصاب راح يعزلون، جيب لك قرون اثنين، امشي بسرعه، اذا لقيتهم معزلين جيب لك اثنين steel من الحداد، اثنين قرون steel من الحداد، امشي. شكو شكو، اليوم انا راح اجيب قرون، انت شو مسويه اليوم؟ ما مسوي شيء. شو مسويت لها؟ انت انا مسويت لها شيء؟ شوف ايش لابسه، شوف ايش لابسه. والله ما لا تقولي لي يما. اجت بيتي. قولي شنو؟ لا تحكي ويا امي. سكتي. سكتي. اسفه. سكتي يما، قولي قولي بس قولي، اذبحها لك يما، اذبحها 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 اذبحها، لا تحكي يما. والله ما عملت. لا تحكينا، وين تريدين تطلعين هالشي؟ انت حاجيها كذا وين؟ وين تريد تروح يما؟ ولك ليش تضربها؟ ليش تضربها؟ ليش تضربها؟ انا قلت لك تضربها راح اسويها براسنا مرة، راح يجون اخوتها يريضون، قلت له بنتنا، قلت له انت وين حيل تربط انت وتقتل بنتهم؟ ليش تضربها؟ لا تضربها، عوفها عوفها، لله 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 في وجه الله. يما هسه انا ضاربه، بس قولي لي هسه انا ضاربه، بس قولي لي شو مسوي يا يما؟ انت شفت هسه ملابسها؟ من ساعة قلبت ملابسها، شفت الملابس، اكو غلط بالموضوع، تدري وين تريد تروح وياي؟ وين تريد تروح؟ يما وين تريد تروح؟ وين تريدين تروح؟ ما تقولي لي يما وين تريد تروح؟ خابرت اختك ضايج، قالت تطلع للمواكب، بدي اروح اشوف المواكب، خطيه رجلها حابسه بالبيت، ما طالعه صار لها هواي، قالت لي بدي اروح نطلع وياك للمواكب، هاي كلمت بي اريد اطلع وياك، هسه انا قلت لها عاد طلع وياي، خطيه هم مظلومة صار لها 5 سنوات ما طالعه، بس قلت لها لبسي ملابس حلوة مرتبه، نشوف ايش لابسه، باوع ايش لابسه. اي والله يما هاي لابسه، وليش فضحتيني؟ اليوم ابوك انا نصنقه، وليش ايش لابسه؟ وليش انت بشر؟ اليوم ابوك انا، وليش توتي؟ تريدين تفضحيني؟ وليش انت ايش سويتي؟ وليش قومي لبسي، قومي لبسي، قومي يما، شو تريدين اسوي لها؟ اذبحها؟ تذبحها، شو تذبحها؟ سووها علينا مرة النوم، تذبحها، يذبحها وحق الجايف، هو انت زين بدك تضربها قدام، اصلا انت ما تضربها تقث وخايس ومعفن، شوف المكياج، هاي مال وحده تروح للمواكب، شوف مكياجها، شوف مكياجها، باوع لوجهها. عمي ما مخلي مكياج، وين المكياج؟ امي وهذا المكياج، وليش تسبين امي؟ تسبين امي بس انتي لا تحكي، انا بحج اس شوف المكياج، اسكت يما تدللين. شفتها؟ عيني عينك تكذبني، عيني عينك تكذبني، باوع لوجهها وباوع لي، تكذبني يعني تكذب عيوني، تقبل تكذب عيوني مرتك؟ ما مكذبتك والله ما مكذبتك. وليش تسبين امي؟ والله ما وليش تسكتي على ابوك؟ اسكتي اسكتي، لا تحكي مع امي، اسكتي، لا تسبين امي. اسف اسف اسف. تدللين يما، والله تدللين. عوفها يما، عوفها عوفها عوفها، هو اللي ملخبط عليها عتب، هي تريد تروح تطير زيارة العالم، تريد الزوار خطية يباوعونها ويروحون لزيارتهم، هي اللي ملطلطة عليها عتب، ما عليها عتب، انا جت بنتي رمشت لي، خلنا نطلع اروح اخذها واروح، ظلت ظل بسوالف شنو مكسرة، امي داتي والله، مو عايب عليك، وليش قضية اكبر من هذا الشيء، قضية الحسينية اكبر من ملابسك خايسة يا معفنة، تروحين هيجي تخربين الزوار، الزوار تخربيها، على ابوش لابد جابت، هاي جت بنتي خلنا نروح. عمه عمه حبابة. وين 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 وين؟ ما تروحين يما، ما تروح. ما اخذ ويا شو اسمه تقبلها انت؟ يا يما تأمرين امر يما، شنو؟ قاعدين اسكتي. لا تضربها، خاف على يدك يا معود، لا تضربها، النوب تكسر ايدك، النوب يسووها براسك. يما وين عمه تريد تروح؟ حبابة. وين عبابه؟ عمه ابوس. شوف الوجه، شوف الوجه، باوع المكياج، باوع المكياج. قطعة يما عليها. قطعه قطعه. لا خاف ينقطع، خاف ينقطع. هو خاف ينقطع. عمه عمه حبابة خلي اروح. سكتي. راح اروح انا وياك. راح اروح. يلا روح الله وياك. روح الله وياك. عمه حبابة خلي ارجعك عمه. خلي وين خلي تريدي؟ تعال. بس خلي اروح يا عمه. يا تعال. وين تبرديني؟ قوم عني. خلي اروح لعمتي، خلي اروح لعمتي. عمي عباج، وين صارت هاي؟ حبابة حبابة. عمي. قاعدة ما تروحين. قولي يما. بس خلنا حاكي. قولي بس قولي. اطلع لامك. خلنا حاكي. قولي خلنا قولي حاكي. بس قولي. دفعتك شفتها؟ اي والله. دفعتك. اي. غيرتك تقبل مرتك تطلع هيك. شلون تقبل ما تقبل يمه؟ اجي هلا هلا، اجت اختك، شوف اختك، شوف اختك، شوف المرتبه، شوف المعدله. يمه شوف النزاكه، شوف الترتيب، باوع الجمال، باوع مال اختك، باوع النزاكه، باوع الكياته، شوف باوع باوع، شوف الفرق، شوف الفرق، شوف هاي، هذا الترتيب، هذا الترتيب الحلو، شوف الالوان شلون متناسقه، شوف شوف، تعلم تعلمي. شكرا يمه يا بعد قلبي. يلا يلا يمه، خل المواكب تاخرنا. هسه يمه يمه، هسه فدوى لقلبك يمه، شوف شوف الترتيب، شوف الجمال، شوف الستر، باوع للستر، باوع باوع للستر، باوع، شوف الستر يخبط. جمالها. شوف الستر يخبط. خيتنا هاي. يمه الفدوى، فدوى هذا العيون الحلوة يمه. شكرا ماما، شكرا اخويا حبيبي. الستر وين بالموضوع؟ ترى عمي لابسه بنطلون. بطرون شنو بطرون؟ بطرون الستر، بطرون الستر هاي. شلون بطرون الستر؟ الستر؟ ستر شلون؟ هسه تتفلقحتي، لابسه عباءة وتفلقحتي، كل شيء يبين، جسمك كله يبين، بينما البطرون كل شيء ما يبين، بطرون ستر اصلا مسوي ستر. يما كلام الصح، هي على غلط. مو صح؟ دشداش احسن لك، لا تحكي دقيقة. يلا روح، شوف يلا روح، شوف يلا شوف روح. النزاكة، باوع باوع شوف باوع. ايش محلاتها ساتر روحك ما تلبسين مثل هيك فرحتنا. كافي كافي نظر انا عم خبوش. ستر ستر حلو الستر. روح لتفدوى خيتي، انت كلام لا تحكي، نبوت اسلقه. اوه هم مشاكل هم طلايب اوف. يلا يمه تاخرنا، خل نروح المواكب نشوف الزوار. يلا يمه يلا. يلا هسه يما رايحين، ما عندنا شيء، يلا يلا مشينا. تاو المكياج، هذا المكياج. لا مكياج، هذا المكياج مالتها. تارس وجهها مكياج. مو مكياج هذا، هو طيب، شنو وجهها اللي عندك؟ طبيعي، وجهها طبيعي. غلط بالطبيعي ذا. وجهها هذا نور، هذا جمال. الله فدوى سكتي يما تدللين. والله فدوى قلبك، والله تفتهم انت. تدللين. والله يما تفتهم انت. لا هاي خيتنا. يلا يما يلا يلا امشي يما، تعال يلا. أبويا. روح للمواكب. يلا يلا ماما مشينا مشينا. هاي النزاكه، ترتيب، كل شيء ما مبين من جسمي. صار لك ساعة تبيع بيها براسي شرفيات. صار لك ساعة، صار لك ساعة، صار لك ساعة تبيع شرفيات واختك امك جاي معمرة معمرة، امك جاي بالنار. يا كسر.